السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي كويزين روبي دالي. اليوم ان شاء الله حندير معكم توم. هاد المره توم بالديك الرومي يعني بالدند. هذا الطبق الرئيسي، خاصه في شهر رمضان المبارك ما نستغناوش عليه، سورتو لو بروميير جور. الوغ نبداو مباشره في المقادير وطريقه التحضير. عندي هنا افخاذ تاع ديك رومي على حسب الرغبة. عندي لحم مفروم، عندي بصلة تكون كبيرة مسكرفجة، معدنوس ربطة معدنوس، ملعقة كبيرة تاع مارغرين، عندي الثوم درتلو الملح، عندي لا شابلور الزيت والتوابل هنا، قرفة فلفل عفوا القرفة فلفل بيض، الكركم، زنجبيل، الكمون وراس الحانوت. هنا الملح كما قلت لكم درتو مع الثوم، على هذه ما ضفتوش في التوابل. نحكم طنجرة يعني طاجين، انا طيبته في طاجين. ندير 3 ملاعق كبار تاع الزيت وملعقه كبيره تاع السمن. ونحط الديك الرومي تاعي، نخليه يتقلى شويه. هكذا نقليو هذاك اللحم تاعي مليح. السر من اسرار باش تجي الماكله بنينه هي لازم تقليو مليح الماكله تاعكم من قبل ما تمرقوها. ثم نضيف نصف يعني نصف كميه البصل. انا درت حبه كبيره، النص درته في الطاجين والنص الاخر راح تشوفوا معايا نديرو في لي بولات هكذا. ونكمل نقلي مليح. نزيد ندير نصف كميه الثوم والنص الاخر راح نخليهم بعد. ندير نصف ربطه تاع معدنوس، والتوابل راح نخلطهم ونديرهم كامل. وهما يعني نفس التوابل راح نتبل بهم الكريات تاع اللحم المفروم. هكذا بعد ما نقلي مليح هذاك يعني البصل اللي تقلى لي مليح مع الدرسه مع الثوم، وكذلك الطرف يعني تاع اللحم يتقلاو مليح. راح نمرق بالماء يكون سخون او بالاحرى مغلي من الاحسن، هكذا باش طيب الماكله تمتم وهذاك اللحم يعني يعني يطيب مليح، خير من ما تمرقوا بالبارد هكذا. والحاجه واحده اخرى يعني لازم تاني كي تمرقوا قسم يتغطى فقط هذاك اللحم، ما ديروش بزاف الماء هكذا. هنا بعد ما راهو بدا يدخل لي طياب يعني لهذاك اللحم تاعي، نفيريفيه يعني نشوف وين وصل. من ذاك نطلعو على طاجين تاعنا. ثم راح نضيف هذوك لي بولات يعني كريات تاع اللحم المفروم ومع الحميصه كذلك. هذوك تشوفوا الطريقه يعني كيفاش درت اللحم المفروم. يعني المتوم ما كاش اللي ما يعرفوش، طبق تقليدي عاصمي جزائري وما كاش اللي ما يعرفش كيفاش يدير المتوم، ولكن بما انه فيه مبتدئات ربما ما يعرفوش، هذا الفيديو راهو ليهم هكذا. بيتاتر كاين بزاف يقول لك وريتي لنا كيفاش يعني نديرو لي بولات تاع اللحم المفروم، ما كاش اللي ما يعرفوش. الوغ
انا نقول كاين اللي ما يعرفش باسكو كما قلت لكم كاين مبتدئات. الوغ هنا ضفت هذيك نصف حبه نصف بصله مع نصف الكميه تاع الثوم اللي بقات لي. راح ندير هنا حوالي 3 ملاعق تاع لا شابلور خبز يابس مطحون، وندير نصف ربطه تاع معدنوس، وكما قلت لكم من نفس التوابل اللي استعملناهم في الطاجين راح نستعملوهم هنايا. كما راكم تشوفوا ضفت 2 ملاعق كبار تاع زيت مع حبه بيض، هكذا، ونخلط كامل مليح. من الاحسن باليد. انا حندير شويه تاع ملح لانه كما قلت لكم الثوم درت فيه الملح. هكذا، ونخلط كامل المقادير مع بعض. من الاحسن باليد باش تدخل كامل يعني هذيك التتبيله والبصل والثوم يدخلوا كامل مع بعضهم. يعني كما راكم تشوفوا طريقه سهله جدا باش ديروا كريات تاع اللحم المفروم. انا الحجم اللي حبيته ديريه. انا هنا راح نرمدهم في الفرينه. هكذا، ونحطهم في تبسي. يعني كما قلت لكم كما شفتوا الفيديو سابقا، بعد ما درتهم في الفرينه رميتهم في طاجين مع اللحم تاعي. ونخليه يعني على نار هاديه من الاحسن باش يعني منها يطيب، وتاني يعني المتوم تاعي يجي مجمر. نتحصل على المرقه، ونتحصل عليه كما حبيت. كما نعرفوا لي بولات التمتم يطيبوا، الوغ ما نزيدش النار بزاف. هكذا كما راكم تشوفوا انا درتو على نار هاديه كما نقولوا يتكتك ويطيب في غردو. ياخد يعني يشرب. هكذا كما راكم تشوفوا هذا هو الطبق تاعنا، راهو واجد وحاضر معنا. كما راكم تشوفوا فيه هذيك المريقه طاب، يعني اللحم تاع الدند طاب زبده. لي بولات التمتم ما ياخذوش الوقت. هنا زينته بشويه معدنوس و نصف حبه ليمونه. ان شاء الله يعني تكونوا تبعتوا المراحل وطريقه تحضيره خاصه للمبتدئات. انا نقول لكم بقاو على خير، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. انتظروني في فيديو اخر بحول الله. مع السلامه.